بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في قناة لمحات. هل تصدق أن الكون الناشئ يتكلم؟ ده مقال غريب ظهر لي وأنا بقلب صفحات الإنترنت. ظننت في بادئ الأمر أن ده عنوان قصة من قصص الخيال العلمي، ولكن وجدت بأن الخبر ده بس أحد أشهر مواقع الفضاء في العالم، اللي هو موقع space.com. وصاحب هذا الاكتشاف الجديد هو أحد علماء الفضاء، وهو البروفيسور مارك ويتل من جامعة فرجينيا. أثبت هذا العالم في بحثه أن الكون عندما كان في مراحله الأولى، أي في مرحلة الغاز والغبار والحرارة العالية، أصدر موجات صوتية، وقد ساعد على انتشار هذه الأمواج وجود الغاز الكثيف الذي يملأ الكون، والذي عمل كوسط مناسب لانتشار هذه الأصوات. هذا الاكتشاف هو نتيجة لدراسة الإشعاع الميكروويفي لخلفية الكون في مراحله الأولى بعد الانفجار الكبير. طيب، بيقول إيه البحث؟ أمواج صوتية تسمع من بدايات الكون. لقد توسع الكون بسرعة بعد الانفجار الكبير خلال فترة تدعى التضخم. فيما بعد تابع الكون توسعه بشكل أبطأ، مما أدى إلى تبرد الغاز وتكثيفه وتشكيله للنجوم. كل هذا الوقت ساهمت تغيرات الكثافة في تشكيل خصائص الصوت المحدد من قبل فريق ويتل. من خلال تصريحات العلماء واكتشافهم أن الكون في مراحله المبكرة، أي عندما كان في مرحلة الغاز الحار، وعندما بدأت النجوم بالتشكل من هذا الغاز الكوني، أصدر الكون صوتا استمر حتى أصبح عمر الكون مليون سنة، واتضح بأنه هادئ ومطيع. وبعد ذلك بدأت النجوم بالتشكل. سبحان الله، احنا ممكن نلاقي في الكشف ده إجابة عن تساؤل شاغل الناس لفترة طويلة في محاولة لفهم معنى قوله تعالى عن الكون في بداية خلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. تفاسير القرآن الكريم تؤكد أن كلام السماء هو كلام حقيقي. فالإمام القرطبي يقول في تفسير قوله تعالى قالتا أتينا طائعين، وقال أكثر أهل العلم بل خلق الله فيهما الكلام فتكلمتا كما أراد تعالى. ولكن هذه الحقيقة العلمية هل هي حقيقة فعلا، أم أنها نظرية وتوقع؟ القوانين الرياضية التي أودعها الله تعالى في الدخان أو الغاز يجد، ومن خلال ما يسمى بهندسة ميكانيكا السوائل، أن أي غاز عندما يتمدد ويكبر حجمه يصدر عن هذا التمدد موجات قد تكون صوتية، وده بسبب التغير في كثافة الغاز وحركة جزيئاته واحتكاكها ببعض، مما يولد هذه الأمواج. وهذا ما حدث فعلا في بداية نشوء الكون عندما كان دخانا، فالتوسع والتمدد أدى إلى احتكاك وتصادم مكونات هذا الحساء الكوني الحار، وإطلاق هذه الأصوات التي تشبه حفيف الشجر. والأجمل من هذا أن الرسم التخطيطي للترددات الصوتية التي أطلقها الكون في مراحله الأولى تدل على عدم وجود نتوءات حادة
بل هو منحنى هادئ يدل على كون مطيع لخالقه غير متمرد على أمره، ومتناسب مع دقة البيان القرآني عندما حدثنا عن كلام الكون في مراحله الأولى، أي مرحلة الغاز أو الدخان، ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. والقرآن اختصر كل المصطلحات من غيوم، من الغاز، غاز حار، ذرات متأينة، اختصرها بكلمة واحدة متناسبة مع المعنى جدا، وهي كلمة دخان. تعبير دقيق جدا. ثم استوى إلى السماء وهي دخان. ولكن من الأشياء الغريبة والملفتة للانتباه والتي يصرح بها العلماء اليوم ما يقوله البروفيسور ويتل في خبر علمي: يمكننا سماع البكاء الناتج عن ولادة الكون. هل تصدق ذلك؟ يقول تعالى: فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. بكاء السماء، وهذا الخبر العلمي يعطي إمكانية حدوث الصوت والبكاء وغير ذلك مما لم نكن نفهمه من قبل، وهذا يؤكد أن كل كلمة في القرآن هي الحق. لكن ماذا عن المرحلة التالية للدخان في القرآن والعلم؟ وزينا السماء الدنيا بمصابيح. لماذا لم يقل الحق سبحانه وتعالى نجوم أو كواكب أو مجرات؟ العلماء التقطوا صور رائعة للنجوم شديدة اللمعان أو الكوازرات، وأدركوا بأن هذه النجوم هي الأقدم في الكون، تضيء الطريق الذي يصل بيننا وبينها، وبواسطتها استطاع العلماء دراسة ما حولها، واستفادوا من إضاءتها الهائلة والتي تبلغ 1000 شمس كشمسنا، وأطلقوا عليه اسم غريب وهو المصابيح الكاشفة. وسبحان الذي سبقهم إلى هذا الاسم، فقال عن النجوم التي تزين السماء: بسم الله الرحمن الرحيم: وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا، ذلك تقدير العزيز العليم. صدق الله العظيم. وتبارك الله العظيم الذي خلق هذه النجوم وزين بها السماء، وسماها قبل هؤلاء العلماء بالمصابيح. فسبحان الله، العلم يثبت أن السماء والأرض كالأطفال، آتوا طوعا لله عز وجل، وأنهم يبكون مثل الإنسان. فسبحان الله العظيم.